السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. معكم شالوب الثلاث المغربي. السلام عليكم اخوتي المغاربة، خواتاتي المغربيات. سكوند فيديو، دوزيام فيديو سويت على ديرنيغ فيديو اللي درت ديك المرة. جي رياجي علاش غندير هاد الفيديو اليوم، حيت ديك المرة بوستيت واحد الفيديو. كنهضر على اليهود، الماسونية، الصهيونية والدراوة. وملي بوستيت هاد الفيديو رسلوا لي المخزن مهم ديال اوروبا، شو ديال بلجيكا ولا ديال فرنسا ما عرفتش. J'ai reçu des menaces de mort. Aussi, on m'a conseillé de supprimer la vidéo. وما خصنيش نهضر على الشعب الوطني، على الحق ديال المغاربة، على الحقوق ديال الناس في المغرب. فهمتوني؟ رابور ديال لا دي جي سي، فوالا مون كونتوني ايتي سينيالي على دي جي سي. هاد لا دي جي سي ما عرفتش شنو هي. ملي مشيت قلبت على هاد لا دي جي سي قالوا لي راه بحال انتربول، واحد المهم واحد اورغانيزاسيون اللي بحال جور دو دوان اللي كتقلب على اللي كتشوف شكون اللي ارهابي ماشي ارهابي. انا ماشي ارهابي، انا غير سيتويان ماروكان وكنهضر على حقوق ديالي وديال الناس المظلومين، وسورتو على الشعب المغربي وعلى الوطنيين، على المغرب تو سامبلومون. فوالا انا مغربي حري، وعندي الحق نتكلم على الحقوق ديالي وديال الناس وديال المغاربه. حيت كنبغي، انا كنغير على المغرب، كنغير على بنت بلادي، وكنغير على الوطن، على فيير ديتر ماروكان وسيتويان، وكنغير على بلادي، وكنغير على الوطنيه. وبغيت بلادي يولي احسن، يولي يتصلح مزيان ان شاء الله، بحال تركيا، بحال بزاف ديال البلاد ان شاء الله الرحمن الرحيم. بلا ما نطول على في هاد لا فيديو، فوالا c'est pas sorti, je vais pas parler pendant des heures. غير بغيت ندير la vidéo pour dire que les intimidations que j'ai reçues avec chi, ça ne sert à rien, parce que ça va encore plus me motiver. Bon, هاد الناس راه عرفتهم شكون. هاد الناس عرفتو، راه بلا ما نقول لكم سميتهم راه عرفتو شكون هاد الناس. كنكره دين امهم، انا ما كنحملهمش. هما اليهود الصهيونيه، الماسونيه، و لو لوبي افريكان، الدراوه لي سوبساهاريان. فوالا ماشي ان بو انيرفي، ولكن ما غاديش نخسر الهضره. غير الشعب الوطن المغربي، نتوما خصكم تفيقوا، تنوضوا، توفوا على حقوقكم. داكم الواد مشيتوا فيها. ملي خليتو الدراوه دخلوا في بلادهم، دخلوا في بلادنا، مشيتوا فيها، مشينا فيها كاملين كاع. ودابا خصنا نهضروا على حقنا، خصنا نهضروا على الحق. شكون اللي كيجيب هاد الدراوه؟ هما السياسه ديال اليهود، هما لي لوبي افريكان اون اكور افيك لي مخزن ايبوكريت، المخزن الدوله المغربيه والمسخول ديال محمد السادس. وهاد الناس اللي خصهم يتعالجوا، حيت هما مرض عندهم المرض ديال الفلوس، لارجون سال. خاصهم يتحاكموا في هولندا في المحكمه. في العالم يا دي دروا aussi pour nous les Marocains. Il n'y a pas des droits que pour les subsahariens, pour les corrompus. Il y a des droits aussi pour الشعب المظلوم. دونك نتوما غادي تطلعوا الله ان شاء الله كاملين، كاع المغاربه من طنجه لكويره، كاع المغاربه اللي في العالم كله يمشيو لاهاي ويهضروا دو كيلك مانيير بوسيبل. يهضروا خاص الدراوه، هاد لا تومور، هاد لو كونسير، خاص الدراوه الكحيليش يخرجوا من بلادنا. اسي دو اغتصاب، اسي دو فساد، اسي دو السحور مع الناس، مع هاد الموسخين هادو. ما نقدروش نعيشوا معاهم، سي امبوسيبل.
on va faire comme les Algériens ou là on va faire d'une manière ou d'une autre غادي يخرجوا. Ça me fait rire parce que أنا كتجيني الضحك ملي كنشوف إسرائيل هما le plus raciste البلاد الأكثر le plus raciste au monde اللي كيبغيوش يضربوا في بلادهم وكيجيبوا هما ils se permettent de nous ramener ces noirs chez nous. Mais les Israéliens أنا كنهضر معاكم دابا les juifs marocains, si vous n'êtes pas contents, tous les Africains gars qui sont au Maroc ou dans toute l'Afrique ou dans le monde, ramenez-les en Israël dans ce cas-là. Ramenez-les, qu'ils épousent vos filles, qu'ils forniquent avec vos filles. Mais ne faites pas chier avec vos négroïdes, on n'en veut pas. C'est pas de la haine. Le racisme, c'est pas quelque chose de laid ou de mauvais, c'est pas dire je vais te frapper ou là. C'est juste dire on veut un protectionnisme intelligent. On les respecte, ils nous respectent, on aime notre culture, on n'a pas l'intention de faire des mariages mixtes avec eux, on n'a pas l'intention de travailler avec eux en entreprise. Parce que c'est ça le danger, on n'a pas l'intention de s'assimiler avec eux, on a le droit, c'est notre droit, arrêtez votre dictature. En tout cas au Maroc, أنا في بلادي je m'oppose à la dictature. اليهود نتوما لما ما عجبكمش الحال سيروا تقاودوا voilà سيروا تقاودوا هبلتوا نتوما si vous les aimez tant que ça les noirs allez forniquer avec eux, faites des bébés avec eux, assumez, mais ne nous faites pas chier, nous on n'en veut pas, ça ne nous intéresse pas. Les Marocains aiment leur culture, on a nos musiques, on a nos traditions, on a tout, on est heureux comme ça. À l'époque de Hassan Tani, il n'y avait pas ce problème-là. Vous avez attendu que Hassan Tani meure pour ensuite en profiter avec ce sadiste, ce Mohamed Sadis, je devrais dire ce sadique. Mais vous inquiétez pas, ce temps-là est bientôt fini. Vous allez le regretter. Parce que le nombre de noirs qui va débarquer en Israël, ça va vous faire tout drôle. Il y en a encore d'autres, vous inquiétez pas. Continuez. Moi, je veux que vous continuez. Vous allez voir ce qui va vous arriver. يا ولاد الكلاب يا ولاد القحب فهمتيني. وكاع اليهود اللي ما عجبو حال يمشي يقود من المغرب حتى يهودي يبقى في المغرب. بلا ما نطول في هذا الفيديو juste pour signaler un message très important aux مغاربه les vrais marocains. Il y aura d'autres vidéos, il y en aura de nombreuses ان شاء الله. غندير بزاف ديال الفيديوهات وانتم راكم حنا ماشي ديوتين, عندنا النفس وعندنا الغير على الوطن وحنا مغاربه. انا مغربي بيضاوي وكنموج على المغرب وعندي بزاف ديال لي بروجي تما بالنسبه لي انا سي لا تيغ بروميز. باغي ندير بزاف ديال الحوايج تما. المهم الرجال كنتكلم على الرجال حيت الفيديو اي لونسي بور لي زوم با بور لي تابيت. المغاربه هذوك الرجال المغاربه اللي كيبغوا المغرب خصكم ديروا واحد اسوسياسيون اورغانيزاسيون نوضو كاملين ونحيدوا هذا المرض, هذا الكونسير, هذا لا تيمور ديال الدرا. خاصهم يرجعوا لبلادهم, خاصهم يرجعوا لبلادهم. اوني با اوبليجي دي زاكوير. الشعب اللي كيحكم في المغرب ماشي الملك ولا الوطن, سي الشعب الشعب سي لي كي يغوى في هذه البلاد. عاش الشعب والسلام عليكم ورحمة الله.